السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وصفتنا النهار اليوم هي عبارة عن كيكة بحجم عائلي وبذوق الليمون، راح تجي بزاف بنينة. مكوناتها بسيطة جدا، موجودة في كل بيت. نروح مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. هنايا في إناء جبت 4 حبات نتاع بيض، يكونوا على درجة حرارة الغرفة، ما يكونوش باردين من الثلاجة. زدت عليهم كاس تاع سكر عادي، هذا الكاس يرفد 220 مليلتر. زدت عليهم مغرفة صغيرة تاع la vanille ورشة نتاع ملح. راح نخلط كامل هذه المقادير بال batteur، من الاحسن نخلطهم بال batteur، وإلا ما عندكمش ال batteur معليش بال fouet، بصح نخلط مليح مليح حتى يطلع لي الخليط وتبدل اللون تاعو. شوفوا الخليط هنا كيفاه ولا ضاعف الحجم تاعو وتبدل اللون تاعو. راح نضيف هنايا كاس غير ربع نتاع زيت، كاس الا ربع نتاع زيت. راح نحطو على 3 دفوعات غير بشوية هكايا، 3 مرات، ونخلط بالباتور. ونزيد ثاني كاس غير ربع نتاع حليب يكون دافي، ونزيد نخلط مليح بالباتور. هنايا راني قلبت الخليط تاعي في اناء واحد اخر، خاطر الاناء الاول كان صغير وفاضل لي كاع الخليط منه. هنايا زدت 2 كيسان نتاع فرينه مع 2 ساشيات نتاع خميره الحلويات، sachet يوزن 10 غرام. هنا حنغربلهم، لازم نغربلها الفرينة باش ما يخرجوليش هذوك الحبيبات. هنايا حنخلط غير بشوية بالملعقه، شوفوا كيف ولا الخليط. مع التالي الاخير زدت عليهم نص حبه تاع قارص، عصير نص حبه تاع قارص، ومغرفه صغيرة تاع مبشور الليمون. علاه زدتهم في الاخير باش تقعد النكهة تاعهم، خاطر كان درتهم من الاول شوية تولي ما تبانش البنه تاعهم. من الافضل نديروهم مع التالي. هنايا جبت سنيوه فيها 36 على 26 سنتيمتر، دهنتها بالزبده كما شفتوا، نص مغرفه تاع زبدة، ورشيت عليها شوية فرينه باش ما تلصقليش الخبزة نتاعي، وفرغت الخليط تاعي بهذا الشكل. راح نسيي نخبطها بهذا الشكل باش يجيو الحبات تاوعي متساويين. ومن بعد درتها في الكوشة، كنت شعلتها من قبل، درتها طيب على درجه حرارة 180 مده 15 دقيقة. هنايا راح نحضر الكلاصاج تاعي. هنايا درت نص حبه تاع ليمون معصوره، زدت عليها 4 مغارف تاع ما زهر، زدت عليها ملون اصفر، انا حبيت اللون يخرج لي اصفر، اللي تحب دير الوردي ولا تخليها هكاك بيضة. ومن بعد نبدا نحط بشوية sucre glace حتى نحس بلي glaçage تاعي بدا يعقد. هنا خصني السكر glace، ما كانش عندي متوفر لي بزاف، على هذيك جاتني جارية شوية. هنا راهي طابت الكيكه تاعي، شوفوا كيف جات. راح نفرغ عليها هذاك ال glaçage او شوية جاري، من الاحسن يجي عاقد. نشوفوا كيفاه كي جاني جاري ولا تتحب تبان الخبزة، تبان، شوفوا كيفاه تبان، ما تغطاتش مليح. هنايا راح نقسم الخبزة تاعي، راح نطراسي بهذا الشكل. كي قسمتها خرجت لي 20 قطعه. ومن بعد نرش عليها هذه الحبيبات تاع الحلوى، نقولوا لها vermicelle. هنايا نوري لكم قطعه تشوفوها كيف جات من الداخل، جات عالية وجات بنينه بزاف وخفيفة. ان شاء الله تجربوها تردوا لي الخبر في التعليقات. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه اخرى، والى اللقاء.